السلام عليكم. كتشوفوني مزيان؟ شوفوا شوية لديك الجهة. ما لاحظتوش بلي الهضرة ديالنا كندخلوا فيها العينين بزاف؟ الماكلة عندنا فيها العينين، كول خيزو كيزيد النظر، مطيشه كتزيد غا بوحدها، الرفيسة العمية، دابا هادي تاكلها ولا تقطعها الشانطي. الاغاني ديالنا فيهم العينين، بعويناتي شفتو، باش بغيتي تشوفي؟ برجيلاتك. الهضرة ديالنا فيها العينين، الولد كيتعرف على البنت 5 دقائق كيقول لها نحطك في عينيا، مجر. صاحبك تا هو تيجي عندك تيقول لك عينيا زراقو حيت ما كيقراوش. وكاين واحد النوع اخر تيقول لك عينيا حمارو، جيب ليهم كرويله. وعاد واحد النوع كيقول لك عينيا بداو كيتسدوا dépôt. وكاين واحد النوع، stage الوحش كيقول لك شفتها بهاد العينين اللي غياكلهم الدود. حنا عرفنا غتاكلهم اناكوندا. انا مؤخرا مشى لي الشوف وانا نتبعو، مشيت عند مول العينين l'opticien l'opticien، دخلت عندو ما شافنيش. قلت لي خويا نقدر نجلس؟ قال لي راه الكرسي قدامك ما كتشوفش. واش انا كون كنت كنشوف غنجي عندك؟ قال لي المهم انا سميتي عبد الكادر. قلت لي خويا بغيت شي كادر. قال لي كاين هاد الكادر ب 10000 درهم، هذا راه كادر في ادارة، او كادر مليون نجيبو بها كادر جابوني. قال لي انت ما كتشوفش القرب، تنشوف حتى الكبيله. قال لي لا القرب. قلت لي راه ملاعب القرب كيجيوني بعاد. قال لي وعينك اليمنى راه كتفرفر. قلت لي ما ديش عليها زايدة في 2001. شكرا. قال لي عينيك اليسرى ما كتفرفرش. قلت لي زايدة في التسعينات. شوية شوية ويدير لي واحد الطابلو، عرفت داك الطابلو فيه حروف صغار خاصهم يلعبوا مساكن وهو معذبهم. الاه قالبه على وجهها، T مسرحه على كرشها، ما حنش في les alphabets عاد بغى يحن فيا. وقال لي شوف شنو كيبان ليك في الطابلو. بقيت كندير ديك ها تنتغمج تنتبجغط، عينيا ضروني. واش انا جيت عندك تداويني ولا تعذبني؟ جا حدايا قال لي واش بانت ليك شي حاجة؟ قلت لي لا. قلت لي هو انت؟ قال لي تا انا لا. وشوف اللي صوب ليك نضادر. شوية هو يعيط على السكرتيره ديالو، السكرتيره ديالو مسكينه ما تتشوف حتى حاجة وسميتها ناظره. اللهم ان هذا لمنكر. ناظره مسكينه ما كتشوف والو، دايرة نضاضر ديال قاع الكيسان مغبرين، وكتبقى تمسح في الجاج مسحي عن نضاضرك. اسي ناظره فاش بدات جاية بدات كتشف ما كتشوفش، قلبت بيترينا ديال النضاضر، كانت غطيح من البالك وعاد شديتها. ناظره مسكينه كتخدم نهار عاد l'opticien وسيمانه مفرقه، كتدخل ال pharmacie المخبازه، الاوراق ديال الخدمة مقادهم ليها مول المخبازه ماشي l'opticien، حيت مول المخبازه تا هو ما تيشوفش النضاضر اللي دايرهم ليه l'opticien. هذاك l'opticien عامي درب الورقة ديال الضو عمرها جاتو، حيت هذاك اللي كيجيب الورقة ديال الضو تيديهم لزنقه اخرى كيتلفهم، حتى هو النضاضر اللي دايرهم ليه l'opticien. هذاك l'opticien عامي درب. والمشكلة فين كاينه؟ خلينا الطابلوات، خلينا هادي وانا نمشي. قلت لي خويا بغيت شي نضاضر جيني من الاخر. قال لي كاين هاد النضاضر ديال الاشعة البنفسجية والزرقاء وغيب 9000 درهم. نضاضر ب 9000 درهم غنشوف بهم المستقبل. قال لي نعمل لك نضاضر ديال الشمس؟ قلت له لا، اعمل لي ديال الخسوف حسن. قال لي انت ما يليق ليك غير الزاج fumé يخرج برا ويكمي. شكرا. شكون؟ كون انا قال لي لا، هاد الزاج fumé ما ولاوش يشرب كاع. واحد حدايا تا هو قال لي خويا بغيت الدجاج غليظ، كتبيع كرواسه او الدجاج غليظ بنكه. وهذا ملي سولت عليه راه خدام vétérinaire، كيصاوب الفيترينات اللي مشقوقين. ومشكلتنا حنايا كنخافوا من العين، كنخافوا من العين. ميسي ما كيخافش من العين. واحد صاحبي في عمره 45 عام، عمرو دار شي حاجة في حياته، عمرو دار شي حاجة في حياته، كتشكروا عمو، كتقول لنا وليدي عينيه زينين يجبدوا بهم الكنز، عينيه ما يجبدوش حتى الصداع. مشيت هاد الوالد للجوطي، مشيت هاد الوالد قلت لي الوالد les prix غاليين ديال النضاضر. الوالد قال لي يلاه للجوطيه. مشينا للجوطيه، لقيت عين ديال بنادم كتباع ب5 دراهم. الجوطيه واب، لقيت نضاضر ب 20 درهم، وقال لي هادو راه médical. فاش شفتهم ضاربهم l'humidité. الوالد في الاخر شرا لي نضاضر ب2 دراهم، وقال لي الوالد واش بغات تعمل لي البصيره؟ نضاضر ب2 دراهم، ندير عين ميكا حسن. وعاد كاين صحاب تخرج عينين، كيكون كيفهم في السياسه، في الدين، في كل شيء. غالبا ما كيكونش عنده مومو هنا، كيكون عنده بعلوك. وكيقول المثل: عمر العين تعلى على الحاجب، وعمر الحاجب على افران. ميرسي، شكرا.